الآن اللي يريد ينصر إمام زمانه مو فقط استادسات وستوريات بالفيسبوك والانستغرام، الإمام يريد ناس صادقين. ضيعك وصيحا وانا شباب، الإمام لا يريد من ينظر إلى الحرام، الإمام لا يريد من يسمع إلى الحرام، الإمام لا يريد من يأكل الحرام، الإمام لا يريد من يرتكب الحرام. الإمام الحجة في وصفه للإمام الحسين شو يقول؟ وإذا عصي الله ساخطا. أسألكم، الإمام الحجة يوم اللي يشوف العصيان يفرح له يسخط؟ أنا أريد أكسب قلب إمام زماني. إذن نصرة الإمام أول خطوة الإعداد والاستعداد، الإعداد والاستعداد. شعبة منها أنه أطهر نفسي، أهيئ نفسي، شعبة منها. وطبعا موسم الحسين فرصة، روح للإمام الحسين قل له أبا عبد الله، أنت مو قبلت الحر، أنت مو قلت للحر ارفع راسك، أنت الآن ويانا. الإمام صدره واسع، روح له قل له أبا عبد الله مثل ما قبلت الحر اقبلوني.